قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهاردة عن شاب وسيم بيتقابل مع حب طفولته اللي رجعت لكوريا من تاني، واللي كانوا جيران مع بعض من صغرهم وبيقعوا في حب بعض من جديد. فيا ترى ايه اللي هيحصل معاهم؟ ده اللي نعرفه. بس لو أول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك وسبسكرايب والشير. ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ مع نامي وسوك هما ماشيين واخدين جين وكيونغ بعد ما سكروا سوا، وطبعا بيكونوا مش طايقين بعض اصلا بسبب ان نامي وسوك متخانقوا سوا. وفجأة بايريو وسيونغ بيتفاجئوا بيهم، خصوصا انهم شافوهم وما بيحبوا بعض، خصوصا انهم كانوا بيتخانقوا على طول، وفجأة بيعرفوهم في انهم مرتبطين وبيتأسفوا علشان هما ما قالوش ده ليهم، والكل بيكون مصدوم انهم مرتبطين اصلا، وبيرفض ان نامي تقرب من بايريو. حتى سوك بتروح تتضايق عليه بشكل كبير وبتشتمه بالفرنساوي، وبتخلي محدش فاهمها، وبيبان انهم متخانقين سوا وبيخلوهم مستغربين طبعا. بس نامي بتاخد بايريو وكمان سيو بتاخده وبيمشوا رغم انهم رافضين يروحوا سوا اصلا، وبيمشوا على طول وهم خايفين على بعض. فبنروح لدونغ اللي بيكون قاعد بيذاكر، وفجأة نامي بتكون عايز تعرف ايه علاقتهم مع سيونغ، ولما دونغ بيعرف ده بيضحك عليها، وعشان كده بتعرفها فانهم بيفكروا في الزواج. بس نامي بتفضل رافضة ده يحصل اصلا وبتمشي، فدونغ بيكون لسه مش مصدق اللي بيحصل ده، وبتفكر في انها اثرت عليه وعشان كده بتروح تضربه. فسيو بتروح تتكلم مع سيونغ وعايزه تعرف بدايه علاقتهم مع بايريو، ومش عارفين اللي بيحصل، واللي بتفكر في انها لا اكيد اللي معجبه بيه، بس بينكر وبيقول ان هو اللي معجب بيها، وبتتضايق علشان هي كانت رفضته في الاول، وبيستغربوا علشان هو ما يستحقش المعامله دي، وبيفضل يطلعوا اي حاجه، وبتتصدم بكل حاجه هو عملها، وبتعرفوا ان كل هدايا عيد ميلادها زي بعض، ومش بيخترع حاجات جديده معاها، ومعاها هي عمل كل حاجه جديده، وبتمشي وهي متضايقه، وكونغ مش بيعرف يعمل اي حاجه اصلا. فبيعدي الوقت وجون عاوز يعرف ايه سبب رفض سيونغ بما انه مقرب منهم وكويس كتير ولايق عليهم، فبتقول ان سيو عارفه كل حاجه عنهم ومش عايزه تستخدم ده ضد بنتها، وشايفين في ان ده يكون عكس اللي بيحصل وبيهون عليها. في المقابل سيو كيونغ بيفكروا في سيونغ وقت ما كانوا مهتمين بالعمل وسايبينه على طول، وبقى في الوقت ده مقرب من بايريو، وبتفكر في سرطان المعده اللي عند بايريو، فبنروح ليها وبتكون بترن عليه وبتقرر تروح له، وبتيجي تبص عليه بتلاقيه راح لها اصلا، وبيخضها على طول وبيروح يحضن فيها علشان اهلهم مرتبكين بس مش اكتر بسبب اللي حصل، ومش عارفين هم عملوا ايه، وبيبان انها اخدت عليه دلوقتي بما ان الكل عرف، وبتكون مش عايزه تسيبه خالص عشان هو بقى ملكها خلاص، وبيقرر يلبسها الاسوره دي، وشايفه في ان ده احسن من الخاتم بكتير، والحال قرر يختار الاسوره بدل الخاتم علشان شاف اللي حصل، وانه كان مركز في كلامها على طول، وهيفضل يتم بكلامها في اي وقت هيقضيه معاها، وهيفضل مهتم بقى على طول، وبيعرض لها الزواج وعشان كده بتوافق وبيبسطوا سوا. فبيعدي اليوم مع جون اللي بيروح المطعم وبيكون حزين علشان هو على طول كان شغال، ودلوقتي جه الوقت اللي هيقفلوا فيه، وبيروح يحط انه يقفل بعد 13 سبتمبر. فبنروح لجونغ اللي بتحضر تختار تلبس ايه النهارده، وفجأة باي بتيجي وبتعرفها باللي حصل، وبيبان انها مبسوطه، وعشان كده بتعرفها في ان امها دو وافقت على كانغ وتفضل مبسوطه واخدت اجازه وبتهتم بنفسها كتير، وده على غير عادتها، ومش مهتميه ببايريو خالص، وده علشان تخرج في ميعاد معاه النهارده، وبتطلع ليه بالفعل وبيبان انها كويسه كتير، وبتروح تخرج لكانغ وهي مبسوطه، وفجاه سونغ بيرن عليه وبيقرر انهم يروحوا ليه، وده علشان بيخططوا انهم ازاي يرمموا بيت الست المسنه دي واللي بتكون متمسكه ببيتها، وده ضد اعاده التطوير اللي الكل هيكون معاها، وشايفين في انهم لازم يكونوا مرتاحين في الكلام مع بعض وبلاش يستخدموا الرسميات كده. فبنروح لنامي اللي بتروح لدو وبتعرف انها اتخانقت مع سيو وناويه تبعد عنها، بس دو شايفه في ان ده مش هيحصل علشان هم اصحاب من 40 سنه، وبتتكلم على ان جونغ بنتها بقت مرتبطه بكانغ ابو يندو وما عرفتش تمنعهم من ده خالص، وبتتصدم لما بتقول ان بايريو وسيونغ ارتبطوا برضه. وفجأة سيو بتيجي وبيتخانقوا كالعادة، ولما بتمشي بس انسوك بتيجي وبتعرفهم في انها شافت ان المطعم بتاعهم هيقفلوه قريب، وده بيحسس سيو بالذنب كده. فبنروح لكورو كانغ مع جونغ وبيعرفوا يندوب اللي بيحصل، واللي بتكون هتقول ليهم عن علاقتهم سوا وانها تكون امها ولا لا، وبتعرفها في انها تساعدها في حاجات كتيره ولو وافقت عليها وانها تكون معاها على طول، وبالفعل يندوب توافق على طول عشان هي كانت عايزه انها تكون امها فعلا، وحلمت ان ده يحصل بكل يوم، وبتفتكر اللي حصل وقت ما قالت ليها وانها كانت عايزه تتجوز ابوها كانغ، وده علشان يقرب صاحبه ليها وعاوزين يكونوا سوا ويكونوا عيله سعيده، وده بيفرح كانغ وبيبكي ومش مصدق اللي حصل، وبيفرحوا سوا هما التلاته على طول. فبنروح لبايريو
اللي بيجي لها سيونغ، وفجأة بيجي لها إشعار على فيديوهاتها، وبتكون البنت اللي بتشكرها على الطعام بسبب إنها تعبانة وعاوزة إنها تاخد رأيها بتأثر فيها، وسيونغ بيلاحظ ده وبيقرر يتقرب منها وهي شغالة، وبيشتغلوا هما قريبين من بعض، بل بيقرر يروح يجري وراها كمان وبيبسطوا سوا. ويوم بيشوف ده وبيكون مستغرب منهم علشان هو جه العمل وبيشوف ده في المقابل. فبنروح لدونغ اللي بيجيب هدية لأمه وأبوه، ومش بيصدقوا وبيفكروا إنه عمل مصيبة كعادته، بس بيعرفهم في إنه جايب لهم حاجات صحية وبيفرحوا هما سوا. بس جون بيعرفهم في إنه يقفل المطعم بتاعهم علشان هو وصل سن التقاعد، وده بيأثر فيهم كلهم. فبيريو بتروح لجين وهو قاعد وحيد وبتتكلم على قفل المطعم اللي أكيد هيزعل عليه، واللي بينكر ده وعاوزاه يقول لها أي حاجة بيحس بيها. وبيتفقوا إنهم هيبقوا يقضوا الوقت سوا، وبيفكروا في إنها إزاي تقنع نامي في الموافقة على ارتباطها بسيونغ، وبيفضل يهزر معاها على طول. فبيعدي اليوم مع سيونغ اللي بتحضر مع كانغ وباي وجونغ علشان يروح يجهزوا بيت الست المسنة دي، بل كمان يوم بيجي معاهم بعد ما شاف التخطيط اللي هو عمله، وبيروحوا كلهم سوا. وبالفعل بيوصلوا بيحاولوا يشوفوا مدى سوء البيت اللي بتعيش فيه، ورغم ان مفيش مساحة كافية ليها بس هيحاولوا انهم ينظموا كل حاجة موجودة. وبالفعل بيفضلوا يجددوا المكان بالكامل لغاية ما بينجحوا انهم يعملوا كده. والست الكبيرة بتفرح بشكل كبير من ان البيت بقى كويس كده، وما كانتش متوقعة انه يكون كده. وبيعرفوها يعملوا ايه وانها فرحانة وانها تستمتع بحياتها شوية بعد العمل، وبيفرحوها جدا. فده بترن على مي وبتخليها تروح ليه عشان يشربوا سوا، وبالفعل بتروح وبتلاقي سيو هناك وبتفوقوا كتير وناويين يحبسوهم سوا عشان يتصالحوا، وان مش بعد العمر ده كله يتخانقوا وده مش في صالحهم اساسا، وناويين يفتحوا اليوم بعد ساعة ويسيبوهم وبيمشوا على طول. فبيروحوا هما مش طايقين بعض وبيكونوا لسه متخانقين، وسيو بتتأسف ليه على اللي حصل وان مي بتكون مش حابة ده وعاوزين انهم يكونوا كويسين عشان خاطر بيريو وسيونغ، وبيقرروا انهم يشربوا عصير سوا كمان، وبيتكلموا ان ارتباطهم ما كانش في بالهم خالص وناويين يسيبون لوحدهم شويه بما انهم بيحبوا بعض. ونامي بتواجهها في انها ممكن تعرى بالسرطان او فسخ الخطوبه، وكل واحده فيهم بتشد قصاد التانية وبيتخانقوا هما الاتنين. فبيعدي الوقت ودو انسوك بييجوا وبيفكروا انهم اتصالحوا، بس بيكونوا اتخانقوا اساسا وشربوا كتير، وبيبان ان خطتهم فشلت وبيمشوا على طول. فبيعدي اليوم مع سيونغ اللي بيشوف ان فيديوهات بايريو بقت احسن وبيشوف التعليق كمان، بس فجأة بيجيله شخص بيعرفهم عن التطوير اللي هيحصل، وبيكون عاوز مهندس يبني البيت في المنطقة اللي كويسة ده، واللي سيونغ بيرفض طلبه ده، ويوم بيكون واقف في صفه لأول مرة وبيخليه مستغرب على طول. فبيروح يسكر فيه علشان هو والأول مرة يكون كده معاه، وعلى طول بيسيبه يخلص تفاوض مع أي حد، وناويين يغيروا اللي هما فيه ده علشان يجمعوا المال. فبيتقابل مع باي وبيوريها البرنامج اللي بيطور الحي، وناويين يطوروا سوا سواء هو او هي في العمل، وانها عاوزه تصور فيديوهات كويسه للناس. فبتروح لمقابله كيونغ وجون وعاوزين يتكلموا عن باي وسيونغ وعلاقتهم دي، وانهم لازم يهدوا سيو ونامي بس مش عارفين يعملوا ايه، وبيقرروا يشربوا كالعاده. فنامي بتشوف ان الناس بيتكلموا على المطعم بتاعهم ومش عايزين انهم يتخانقوا سوا وبتتخانق معاهم، واللي بتشوف ده هي سيو وبتقرر تروح تتخانق معاها بس بتتضرب، وبيتخانقوا هما الاتنين مع ست التخينة دي وبيحدفوا الطعام عليها وبيبهدلوهم كمان. فبيروحوا قسم الشرطة وجونغ وكيونغ وسيونغ باي بيوصلوا وهم قلقانين وبيلاقوا ضربوا الستات دي وبيبسطوا سوا وهما خارجين، وبيشوفوا انهم اتصالحوا خلاص. فبيقعدوا سوا وعاوز تعلمها ازاي تطبخ وانها تجهز لها الطعام كعادتهم وياكلوا سوا، وبيفتكروا اوقاتهم زمان وان نامي حاسه انها اقل منها، بس سيو بتنكر ده وبتكون ممتنه انها ربت سيونغ بشكل كويس، وبتقرر انها توافق على علاقه بيريو وسيونغ رغم ان مربي قلقها علشان هي بنتها الغاليه وبنت صاحبتها المقربه اللي بتحبها، وبتخلي مشاعرها تحن لها اكتر. واللي بيسمعوا ده هما باي وسيونغ اساسا، وسي بتقول انها تحمي باي زي ما عملت مع سيونغ وبتخليها تبكي وبتشكرها، وكلهم سامعين ده وبيكونوا عرفوا اصلا وبيبكوا كلهم وبيكونوا كويسين مع بعض. فبيعدي اليوم مع جون اللي بيروح يحضر نفسه على غير المعتاد علشان ده اخر مره يروح للعمل. فبنروح لجونغ اللي بتوصل وزمايلها بيهنوها علشان نجحت في اختبار ضابط السلامه البحر القطبي الجنوبي وانها تتحضر بسرعه وبترتبك. فبيجي لجون البنت دي واللي بتكون جت من زمان وعاشت معاه ذكريات كويسه وبتشكره على الطعام علشان ده اخر يوم، وبيقعد هو حزين وبيجي ماشي. فجاه الكل بيوصل عشان يملوا المكان سوا، وكان بيجي وبيقرر يعمل لقاء معاه، وبالفعل بعد ما بياكله بياخد منه كل اللي حسه واللي عاوز يعمله بعد التقاعد، وانه ما كانش عاوز كده بس ده اللي وصل ليه، وكان بيحب الطبخ على طول وبيكون متأثر وناوي يتم بعيلته بعد كل العمر ده.
فبيعدي الوقت وبيقفل اخيرا هو مع عيلته وبيقرروا يمشوا سوا وبيخططوا انهم يلعبوا سوا بقى. فنروح لسيونغ اللي باي بتراسله وبيروح ليها وبيطمن على ابوها بعد اليوم ده، وبتقرر تديله الطعام ده وبتخليه يجرب الطعام الجميل بتاعها ده واللي حضرته عشانه مخصوص عشان هو بيحبه، وده يعتبر طلب ايده للجواز بما انه طلب منها ده كتير وشايف ان ده حلو جدا وبيحبوا ده سوا. والجزء بيخلص على هنا، فما تنسوش اللايك واشتركوا في القناه وتفعيل الجرس حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي والاخير. تابعونا، سلام.